اسلام باغي تفطر؟ اسلام، هو اسلام، باغي تفطر ولا لا؟ باغي تاكل؟ اش كتاكل دابا؟ باش ناكل. نصايب لك خبيز. ما لابسش حوايج. هاك، يلا طلق حوايجك، طلقهم طلقهم. هاك، يلا سير سير، بقى بلايصك، باقي الحال. صباح الخير العائله، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ فيديو جديد اختي ونهار جديد. اليوم غادي خاصنا نخرجوا نشريو شي حوايج خاصين للسفر، ضروريين يعني اساسيين. ما غاديش نكسي شي واحد هنا، غنمشي حتى 16 ونكسي البنات، ولكن خاصني ضروري. الشنطة كانت هرسات لي اخر مره، خاصني نشد شي شويطه هكا تكون هي صغيرة صافي، وهذا ما كان. البنات كيديو معاهم شكالهم، فخاصني شنطه صغيرة نهز فيها الاساسيات وصافي، هذا ما كان. قولوا لي كي جاني اختي الزيف. انا ما بقيتش متعوده على هاد الشداده هادي، ما عرفتش واش نرجع نديرها ولا لا. هادي باش زوينة واخا كتخنقني، هو ما تقولش ما كنتش باينة. باين سي. واخا كتخنقني ولكن كتبقى مجموع لك راسك. الاخرى كتبقى طايح ليا لك خارجه وباغا نعزل شي حاجة كتبقى مبرزطاني، فهاكا. واش نعزل شي حاجه؟ شي شوية غير باغا تعزل بالسلامه. كيفاش؟ كيفاش باغا نعزل شي حاجة؟ انت غادا بغا تشري شنطه. شنطه، وخاصني شحال، خاصني قميجه غندوز كيشوى ناخذ حاجة باش نمشي. دابا قولي بان هادشي اللي عندنا باش نخزنوه. تهزو شحال فيك حسن ربي غنتكسر، هو ويلي مشات السفر بلا قوج. كاين شوية اللي غنتكسر. ورا بغينا غنتكسر، واش مرضتي؟ لا بغات تكسر، بغات تسافري، راه عندنا 4 ريال، راه ما عندناش 40,000. ولكن راه ضروري ما كنشري شي حاجة. ايه، يمكن عندنا غير 4 ريال، الا بغيتي تكسري داكشي غتبركينا فلوس السفر والكسوة راه مالي غتبركينا. انت يا خويا كاذب والله. ولا هي. يلا يلا زيد، ويلي هذا باغا التسطى. تكساو، انت باغا تكساي، باغا تسافري، باغا لا. ما عندنا مليون. يلا يلا حنين، يلا يلا خرج انت، راه هذه هي حالتك، راه كتبدا تعواج. كيفاش كنت تعواج؟ يلا انت خصك تشري الحوايج. ايوا غنبركو هنا. يلا واخا خرج. شري حوايج، راه داكشي اللي عندي غادي نمشي به. انا غنعرف نتكلف ما عندي أنا- بالميزانيه، انت غتعطيني وانا غنتكلف بالميزانيه. 20,000 ريال قدك. ما تحددش ليا الاثمنه، غتعطيني كلشي اللي غنسافر به وغنعرف نتكسى منه ونسافر به. يلا وخرج دابا. دابا؟ حيت انت ما دابا انت تقدر تكون شاد الفلوس وعندك، ولكن ما تعرفش تتصرف بهم. انا غادي نعطي المخ تصرف فيهم. صافي سالي. اخبارك انا فيهم الدواء، فيهم الشنطة. ودابا ها خرج، راه ما بقاش الحال ولا سخفت بالجوع باقي بلا فطور، خرج. غتقول لي خرج، خصنا ما بقاش نتفاهموا. الحال. نتفاهموا. يلا الشمس كتزيد تبرق وانا ما وانا قال لا راه غادا تضرك، راه الشمس الشمس. خرج خرج يا حسن، خرج، كتسمع شي حاجة كتخلع. يلا شري، مالك هذيك الخبزة؟ بغيت تسلمي توصل اخويا. لا باقي انا راجع خدامه تسناني. عرفت انا نبقى في الجوع اخويا. هذاك الجو ديال الوراق فين هو؟ لاش؟ اللي باش تدفع على صافي دابا. والدواء اللي مقيد. اش باغا ديري به؟ باش نشريه. تنجيو هادشي هو الاخر، راه واقع حدانا، كلشي حدانا. يلا يلا جاك حاجة اللي خبزتي تاخذ. لا الصحة، انت اللي محلول لك الشاي. تعرف شنو الجوع، ال casque نسيتو. بلاش بلاش، صافي بلاش. وصافي هنا اختي من بعد ما جيت من الخروج، نط نسيق، لقيتهم سالاو، جمعوا الروينه، سالاو البنات، جمعوا الدار وغسلوا المواعن وداك الشيء اللي كان باقي. المهم بقى غير التسياق. صافي قلت غادي نسيق انا حيت الحال سخون بزاف، وملي كنسيقوا بعدا الدار كتبرد، كتحسي بهذيك البرودة شوية ديال الماء، كتكون باقا فازقه، كتعطيك واحد شوية البرودة. المهم اختي هنا سيقت، شحال ولينا كنسيقوا مرة في النهار بزاف غير باش تبرد علينا الدار. واحسن حاجة درتها البنات هي انني هزيت الفراش. اما بالنسبة للشنطه راني خديتها اختي، صافي خديت غير الشنطة، ما قدرتش نبقى ندور بزاف، الحال سخون والجهد ما كاينش. اش كنتي باقي في هاد الحرارة ديال المرقه انتيا الشريفة؟ اش اللي درنا المرقه حنا في الصاده، اللي درنا المرقه؟ اللي بغى ياكل مرحبا. باش نبغي ياكل. انا راه هادشي كملت لكم بزاف. طيب ديري لي ديري. وكتراعي واش راه الصهد الصهد الصهد. الصاد الصاد الصاد، انت دير لنا مرقه. وشهر وانا. كنطبخ نزوق اليوم، عييت اختي والله حتى عييت. ها هي المرقه كلها وخليوها. حطيت هادشي وحطيت كلابه معلقه. وبزاف. وجبل بزاف دابا بزاف. عيقتوا عليا، انا طبت في هذيك الكوزينه. انا ما كتكبوا بها هادشي دابا لما ما بغيتوش ما ايوا بركتكم عليك. ها انتم اخوتي، ها هي مريقه، ها ال dessert، ها العصير بارد، ها الخبز، خبز الصباح بس زعما نحيد عليا الصهد. عسي قال لك ما ديريش لنا المرقه. بلاتي لا خويا عييت، ما بقيتش قادرة نبلاني، صافي عييت. انت كتفكري. لا انت عييت بزاف. اللي بغى ياكل يجي، اجا اسلام تغدى. كتغدى. بركة وليدي وي امنه تغداي. غير المرقة مش من نيتك. بس ما تغداي. الحرارة كلهم طيبة لنا المرقة شكون اللي وبركي انت هذيك الساعة اختي ورينا الشهيوات اللي غتحطي لنا من صباعك. ها وليتي فين زدتو فيه؟ انا والله جيت وحشت المرقه، شميتها في الزنقة تشهيتها، وهما قالت لك لا ما يديروش المرقه نهائيا. دابا شهر ما طيبنا المرقه في الدار، شهر. اختي انا عييت، درت كلشي، درت وساليت خدمتي. عرفتي كملت هاد المرقه باعجوبه باش كملتها. هاكا اسلام بغات تاكل. كون سلقتي لنا الروز درتي عليه مطيشه. نوضي ديري راسك، بسم الله. ما كيسحب لكم انايا زعما ما كنعياش. بسم الله. والله اختي تبنينه بات واعرة. شحال دينا خلينا المرقه. واش كاين شي واحد كياكل المرقه في الصيف؟ وصومي صومي. انا ما نصومونا ناكلو المرقه في هذا الصيف. الحرارة شاعله وغمس. العافية في السما والارض نمشي نطيب ما عرفت. المرقه شكون اللي ياكلها؟ لك ما مشيت لنا راه طينه، تنوضي طيبي لينا شي شهيوه. انت هي بوحدك اللي غتاكل هذيك المرقه. ناكلها. لا انت هي وهذوك المراقيين، المرقه في الصاد، المرقه في البرد، المرقه في كلشي. انت دابا نوضي اختي طيبي لنا شي شهيوه ندوقها منين. لا طيحها فيك انت ولا باك ولا غيرك. بنادم في الصيف كاين مسمن. نوضي صايبي لينا انت شنيوه. مسمن بان لك ياكل شي واحد سوا. بسلام قول معايا وخليهم يموتوا بالجوع نتفرجوا فيهم. انا غناكلو غنوض نعس وخليهم هما يتبلبوا تما. ولا نعسي ولا فايقي. شحال صغر من صبعك شوف. الكولا اللي لصقنا اليوم باقا لاصقه لي في صباعنا.